السلام عليكم. اليوم غادي ندير واحد التمرين في الفيزياء تاع جهه مراكش اسفي سنه 2018. غادي نبداو اليوم التمرين الاول اللي كان عليه 10 النقاط. يلا السؤال الاول: ضع علامه امام التعبير الصحيح، وكان عليه 3 النقاط. الحركه مفهوم نسبي يتعلق بجسم مرجعي. صحيح، لان الحركه مفهوم نسبي. ممكن انني انا تنبان انني في حاله سكون بالنسبه للانسان اللي واقف حدايا، ولكن مثلا نفترض انني انا داخل سياره، لقيت اللي تكون السياره تتحرك، انا نحسب انني في حاله سكون، ولكن واحد تيشوفني من خارج السياره تنباني في حاله حركه. اذا فهي مفهوم نسبي تيتعلق بواحد الجسم مرجعي. الشخص اللي هو المرجع هو اللي تيشوف الجسم في حركه او سكون. نشوف الاقتراح الثاني: تقاس شده وزن الجسم بالميزان. خطأ. الميزان تنقيس به الكتله، اما شده الوزن تتقاس بالدينامومتر. الاقتراح الثالث: وزن الجسم قوه تطبقها الارض على الجسم. صحيح، فوزن الجسم هي القوه اللي تطبقها الارض على الجسم، هي القوه تاع الجاذبيه. نعم صحيح. الكتله مقدار فيزيائي يتغير حسب المكان. خطأ. الكتله مقدار فيزيائي ثابت لا يتغير. الذي يتغير هو وزن الجسم. وزن الجسم يتغير من مكان الى اخر. علاش؟ لانه تيرتبط لنا بشده الثقل ديال المنطقه. اما الكتله فهي مقدار فيزيائي ثابت ولو نطلعوا حتى للقمر. نمشيو للسؤال الثاني. قلنا يوجد جسم اس صلب في حاله توازن على سطح خشن ومائل بزاويه الفا بالنسبه للمستوى الافقي اللي تعبر عليه الشكل واحد. السطح الافقي، السطح المائل، مائل بزاويه الفا، هذا جسم اس. هذا السطح المائل نأكدوا عليها انه سطح خشن. علاش؟ حقاش كل ما كانش خشن هذا الجسم اس غينزلق لنا وغادي يهبط. اذا فهذا سطح خشن. علاش؟ باش يبقى هذا الجسم اس ثابت في بلاصتو، يبقى في حاله توازن، يبقى في حاله سكون. واخا بالمعطيات اللي عاطينا عاوتاني الجي هي مركز ثقل لجسم اس، محددين لنا الجسم اس هي مركز الثقل ديالو، وعطاونا بان الكتله ديال جسم اس هي 200 غرام. نمشيو للسؤال الاول: اجهد القوى المطبقه على الجسم اس. هذا الجسم اللي في حاله توازن، شنو هي القوى اللي مطبقه عليه؟ حنا عارفين ان دائما فيما تلقاو هذا السؤال تاع اجهد القوى، قبل ما نفكروا قبل ما نشوفوا الشكل تاع حاجه، دائما كاينه القوه الاولى اللي هي بي وزن الجسم. بي وزن الجسم اللي هضرنا عليها قبيله. وزن الجسم هي القوه اللي تطبقها الارض على الجسم. الجاذبيه تتاثر على جميع الاجسام في جميع الوضعيات. بالتالي عمركم ما تبقاو تفكروا دائما في اجهد القوى. ما معنى اجهد؟ يعني جبد لنا القوى اللي مأثرين على هذا الجسم. دائما كاين وزن الجسم. الجاذبيه تتاثر على جميع الاجسام بلا ما نبقاو نفكروا. اذا هذا ضروري نبداو بها دائما. اذا بي وزن الجسم. نرجع لكم هذا الجسم جرى الجاذبيه اللي عندها، والا لقاوه طاير في الفضاء. شنو هو القوه الاخرى اللي مأثره عليه؟ علاش ما نغارش وهبط؟ لان هذا السطح المائل دافعه للفوق. اذا عندنا جوج القوى، عندنا الجاذبيه جاره لنا هذا الجسم لتحت، وعندنا السطح بحال دافعه لنا للفوق. اذا كاينين جوج القوى نسموها ار. نرجع لكم واحد الملاحظه في الامتحان: دائما نقرا التمرين من الاول حتى الاخر ديالو هذا نبدا نجاوب، لان باقي في الاسئله غتلقاو بان القوه غيسموها لكم ار واحد اللي هي القوه المطبقه من طرف السطح المائي. انت فاش تكون قريتي التمرين كامل غادي تعرف اش من اسم غتسميها. ما كانش عندك الاسم سميها اللي بغيتي، اف
بي ار، سميها اللي يعجبك. هنا راه فرضوا علينا الاسم، قال لك سميها ار واحد، وردوا البال الله يرضي عليكم. اذا هذه القوه الاولى وهذه القوه الثانيه. ردوا البال ان القوه دائما تندير فوق منها متجهات القوه. اذا هاد فاش نكتب الاسم او الرمز ديال القوه خصني نحددها او تنوصفها. شنو هي القوه المطبقه من طرف السطح المائي. اذا هنا جردنا القوى. ندوزو للسؤال الموالي. قالنا اكتب شرط توازن جسم صلب خاضع لقوتين. هذا خصو يكون محفوظ، سؤال تيبقى يتكرر بزاف في الامتحانات، هو شرط توازن الجسم. لتوازن جسم خاضع او تحت تأثير قوتين، فإن لهاتين القوتين، هنا الله يرضي عليكم ها هما الشروط نكتبوهم بلون مغاير. هاد القوتين اش خص يكون عندهم؟ نفس الشدة، نفس خط التأثير، ومنحيان متعاكسان. هانتوما الله يرضي عليكم هذه نحفظوها متعاكسان. اذا لتوازن جسم تحت تأثير قوتين فإن لهاتين القوتين ثلاثة شروط: نفس الشدة، نفس خط التأثير، منحيان متعاكسان. ننتقل الله يرضي عليكم السؤال الموالي. استنتج مميزات ار واحد اللي هضرنا عليها اللي هي قوة مطبقة من طرف السطح المائي على الجسم اس. عطونا واحد المعطى هي ان الجي تساوي 10 نيوتن بار كيلوغرام. اذا هاد المميزات ديال هاد القوه اللي مطبقها لنا السطح المائي غادي نخرجوا المميزات. حنا سمحوا لي نمسح الجزء الاول ديال التمرين باش نبقاو فين نكتبوا المميزات. اذا عارفين حنا ان مميزات اي قوه خاصني نقطه التأثير، خط التأثير، المنحى والشدة. دائما المميزات يكونوا ثلاثة، أربعة استثنيت يكونوا أربعة. إذا نقطة التأثير الله يرضي عليكم حنا عارفين أن إلا كان بغينا نحدو هاد المميزات بعدا أول حاجة خصنا نحدو هاد القوة ار واحد شنو هو النوع ديالها. فهي قوة تماس لأن ماسة لنا الجسم. هاد السطح المائي مأثرين على الجسم اس ولكن ماسو، إذا فهي قوة تماس. واش موضعة ولا موزعة؟ ما معنى موضعة؟ يعني ماس الجسم في نقطة واحدة، او لا موزعه يعني ماسو في مجموعه من النقط. وهنا في الحاله عندنا ماسو في مجموعه من النقط. وهنا الله يرضي عليكم الا كان موضعه بحال مثلا فاش تكون عندنا كره معلقه بخيط او بدينامومتر تتكون نقطه التاثير هي هذه نقطه التماس. ولكن الا كان ماس الجسم في مجموعه من النقط فنقطه التاثير تناخذو هي مركز مستوى التماس. اذا تناخذوا المنتصف ديال المساحه ديال التماس. اذا تناخذوا منتصف مساحه التماس، تناخذوا النص ديال المساحه اللي ماثلين فيها الجسم. اما نستعمل كلمه منتصف او مركز مساحه التماس. بحال حنا ناخذوا منتصف مساحه التماس. خط التأثير هانتوما غنرجعوا نرجع لكم علاش سولكم على شرط التوازن، لان خاص
كتعرفوا بان مادام الجسم في توازن تحت تاثير بي و ار، اذا راه 100% بي و ار غادي يكون عندهم نفس خط تاثير، 100% نفس خط تاثير. حنا عارفين ان بي دائما خط التاثير ديالها تيكون راسي، نفس الشيء حتى حنايا هنايا غادي يكون خط تاثير راسي، راسي مار من. الله يرضي عليكم هنا عافاكم سميو هاد النقطه نديرو ا منتصف مساحه التماس باش نستعملوا هاد الحرف هنا، راسي مار من ا. ندوزو المنحى هاد السطح واش دافع الجسم من الاسفل نحو الاعلى او من الاعلى نحو الاسفل؟ ديما نفكروا هذا دافع الفوق، اذا فمن الاسفل نحو الاعلى، فالمنحى من الاسفل نحو الاعلى. والشده غادي ضروري نفكروا نديروا حسب شرط توازن جسم خاضع لقوتين باش نقدروا نحسبوا هاد الشده. غادي نجيو نكتبوا ان، وردوا البال معايا شوفوا الكتابه، ندير ار واحد بدون سهم، الشده صافي مقدار عددي ما غاديش تكون متجهه، تتساوي بي. وحنا قرينا بان وزن الجسم عنده علاقه واحده، وهذه العلاقه الحسابيه الوحيده اللي عندنا في هذا الدرس، ام فوا جي. اذا بي تتساوي ام فوا جي. اذا استسمح نمسح وغنخلي الكتله باش تبقى باينه لينا. الكتله تاعو راه كانت 200 غرام، لان هذا المعطى باقينا نخدموا به. اذا هنا نرضي عليكم عندنا علاقه وحده اللي عندنا في هذا الدرس، ان بي تساوي ام فوا جي. نديروا واحد التطبيق عددي الله يرضي عليكم، هذه العلاقه نديروا دابا تطبيق عددي. اذا ار واحد القاو الكتله هي عطاوها لنا 200 غرام، ولكن ردوا البال ان الكتله دائما خصها تكون بالكيلو غرام. عقلوا هيا نكتبها هنايا باش تعقلوا على الله يرضي عليكم، ديما نحولوا الكتله للكيلو غرام. عقلوا على هذا المعطى، ماشي تكتبوه ليهم، لا غير عقل عليها بان ديما الكتله نحولوها. اذا 200 غرام لا تحول للكيلو غرام خصنا نقسموها على 1000، اذا غادي تولي لنا 0.2. عقلوا من الغرام للكيلوغرام تنقسم على 1000 في جي اللي كانت عندنا هي عطاونا شده الثقاله. الجي هي شده الثقاله 10 نيوتن بار كيلوغرام. ممكن ما تكونش واضحه مزيان، هي كاينه في المعطيات. الجي تساوي 10 نيوتن بار كيلوغرام، نعوضوها هنا في 10. اذا هنا الله يرضي عليكم نقدروا دابا نحسبوا 0.2 في 10 غادي تعطيني جوج، هي جوج. ولكن ردوا بال معايا هذه كانت بالكيلوغرام في، وهذه كانت عندنا بالنيوتن بار كيلوغرام. اذا غادي تختزل لنا الكيلوغرام بار كيلوغرام وتبقى لنا نيوتن، وحنا عارفين ان شده القوه دائما بالنيوتن. اذا حنا لقينا تساوي جوج نيوتن. ننتقلوا دابا للجزء الثاني. يلاه كتبتو في السبوره، كتبت هنا المعطى اللي كنا وصلنا ليه ان ار واحد تساوي بي تساوي جوج نيوتن. ننتقلوا للسؤال 4. قالنا مثل على الشكل واحد هذا القوى المطبقه، يعني القوى بجوج اللي خرجنا بي و ار بسلم 1 سنتيمتر لكل 1 نيوتن. الله يرضي عليكم حنايا قال لنا ان نستعملوا السلم ديال 1 سنتيمتر لكل 1 نيوتن. شحال عندنا حنا من نيوتن؟ عندنا جوج نيوتن، يعني بشحال غنمثلوها؟ غنمثلوها بجوج سنتيمتر.
دائما تتحطوا السلم اللي اقترحوا عليكم، تتحطوا القيمه ديال الشده اللي خارجه لكم هنايا نيوتن قدام نيوتن، 2 في 1، وداكشي اللي خرج لكم قسموه على الثاني خرجت لنا 2 سنتيمتر. اذا حنا القوى غنمثلوهم ب 2 سنتيمتر. انتبهوا لي ديالكم غادي نبداو بي بحكم ان بي اصلا معروف المميزات ديالها. نقطه التاثير دائما هي مركز ثقل الجسم، خط تاثير راسي. بشحال غادي المنحى من الاعلى نحو الاسفل، بشحال نمثلو بجوج. انا غنعتبر انها 1 سنتيمتر، جوج. طبعا نتوما غتستعملوا المسطره. يلا انتبهوا، غادي نمشيو نمثلوا اللي كنا درنا المميزات ديالها. قلنا نقطه التاثير هي خط تاثير نفس خط تاثير، غتكونوا مطابقين لا ديالكم. انا نديرهم حدا بعضياتهم، نتوما راه غيكونوا مطابقين. 1 سنتيمتر، 2 سنتيمتر، غيكونوا قد واحد من الاسفل نحو الاعلى، واحد من الاعلى نحو الاسفل. اذا المنحيان متعاكسان. اذا هنا مثلنا القوى. اذا هنا نرجع لكم نمشيو لخمسه وغادي يتبدل لينا المعطيات ديال التمرين. قلنا نضع الجسم اس، هذا الجسم اس غادي نبدلوا ليه الوضع ديالو اللي هو شكل جوج على سطح املس. اذا حيدنا السطح الخشن ودرنا سطح املس، وبينا قلنا السطح الخشن هو اللي حافظين على التوازن. هنا نستعملوا سطح املس مائي بزاويه الفا. نمثل في الشكل 2 تاثير السطح الاملس على الجسم اس بالمتجه ار جوج. اذا هنايا كانت ار واحد جات بحال هكا راسيه، باش يكون عندها نفس خط التاثير مع بي خاصها تكون راسيه، او بشكل بمعنى اخر انها كانت عموديه على السطح الافقي، كيكون عمودي على السطح الافقي بجوج بهم منطابقين. هنا غتبدل لنا ار لان السطح ولا املس. اذا ها نتوما نرجع لكم شفتوا ار كيفاش رسمها لينا، ها هي عموديه على ايش؟ على السطح المائل، ماشي عموديه على السطح الافقي، عموديه على السطح المائل. اذا نمثلوها لنا بهذا الشكل. مزيان. جاو اول سؤال الف، مثلي على الشكل 2. نساو دابا الشكل 1 سهله. مثلي على الشكل 2 متجهه بي باستعمال نفس السلم السابق هذا. اذا غادي نمثلوها بنفس الشكل. اذا غادي هي نقطه تاثير تمجي، خط تاثير راسي، ونفس الشده. اذا جوج سنتيمتر، ونكتبو هنا بي. استسمح تبيلا نكتبو هنايا نرجع لكم القوه اللي مثلتوها سميوها. استسمح 0.4 متر بار سكوند. اذا هنايا نرجع لكم لقينا السرعه المتوسطه. وهنا لاحظتوا ان التمرين كان بسيط، كله 10 نقاط ضمناهم وما فيه حتى شي صعوبه تماما. شكرا على الانتباه ديالكم. في حاله اذا كانت اي صعوبه نرجع لكم كتبوها في التعاليق باش نعاودوا نوضحوها في التمارين الاخرى.